الإخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نكملو التتمة ديال كوريكسيون كونكور لوينر، وغادي نبداو بهاد السؤال هنايا 26. المهم أنا درت الكوريكسيون هنايا باش منتعطلوش، باش منطولوش الفيديو. المهم على بركة الله، لا بروميير كيستيون. Un verre vient de casse. La magazine me prévient qu'il n'est pas le bon modèle, mais un autre pourra faire le travail provisoirement. Ok. Il s'agit de la maintenance. Wesh. Conditionnel ou la palliative ou la préventive. عندك هاد الفيران هذا بدلناه بواحد الفيران خدام ماشي موديل، بدلناه بواحد الموديل اخر. ياك شنو درنا؟ واش هاد المانتونونس هادي كونديسيونيل اولا بالياتيف اولا بريفونتيف؟ بالياتيف لاخاطش درنا غير ديبانينا خلينا هذاك خدام بروفيزوارمون. يعني السؤال الاول هو بالياتيف، يعني بالياتيف هي ديباناج، كوراتيف هي شونجي اولا موديفي. اوكي، عندنا الكيستيون 25 هنايا بالياتيف، هنا درت ديباناج. الكيستيون الثانية la tension de sortie VS de schéma suivant peut s'exprimer. عندنا هاد المونتاج هذا الكترونيك وخصنا نحسبولو la tension de sortie. عطينا لي شوا VS égale 2 facteur V1 moins V2, VS égale V1 moins V2, VS égale V2 moins V1. Alors غنطبقو théorème de Mellmann. théorème de Mellmann شنو؟ عندنا هاد الامبليفيكاتور هذا، عندنا دو طونسيون V2 et V1، هذا ريجيم لينيير. شنو غنديرو؟ V plus égale V moins. اوكي، دونك لا طونسيون هنا تيوريم دو ميلمان اش كتقول لينا؟ عندنا في بلس كيكال في موان ياك، دونك غنجبدو في بلس. في بلس هي هادي، هاي هنا عندنا البلس وهنا عندنا الموان. دونك في بلس ايكال غنديرو تيوريم دو ميلمان في دو دي طونسيون في دو سور ار. شنو كتقول لا تيوريم دو ميلمان؟ هي لا سوم دو طونسيون سور لي ريزيستونس. دونك عندنا في دو هنا في دو سور ار ياك بلس 0 sur R، لحقاش هادي معنديش لا طونسيون، انا شادها غير في لامار 0 sur R. دونك في بلس ايكال في دو sur R، جبدنا في بلس هادي لواحد. دونك الثانية اون في موان ايكال، هنا الفي موان هادي شحال كتساوي؟ في ان sur R بلس في اس لا طونسيون دو سورتي sur R. دابا مزيان، عندنا من هاد الواحد والجوج، من هاد الفورميل وهاد الفورميل غادي نستنتجو ان في موان ايكال في بلس. دونك شنو يبقى؟ في دونك في دو سور ار، هاد لا فورميل هادي ايكال في ان سور ار بلس في اس سور ار. وغادي نجبدو هاد في اس هادي، هاد في اس اللي طالع ليها الفيديو هي هادي، هما باغيين هاد في اس. دابا مزيان، دونك في اس ايكال كوا؟ في اس ايكال في دو موان في ان. ابخي calcul هنايا في اس ايكال موان في دو، دونك لا ريبونس ايكال في. ريبونس هي لو شوا 3 في دو موان في ان. باش نتعرف تمشي لك هاد ار، تمشي هاد ار مع هاد ار مع هاد ار، شغيبقى؟ يبقى في دو ايكال في ان موان بلس في اس. غنحولو هادي في ان رجعو لنا تولي في دو موان في ان ايكال في اس. اوكي، غادي نحدد الفيديو وغادي نجيب تصويرة اخرى، نجيب فوطو اخرى ونكملو الاسئلة. دابا كيف ما كتشوفوا معنا كيستيون 1، خرجنا في كيستيون 1. Donc déterminer la résistance équivalent entre A et B. Le point A, le point A et le point B.
قالك سي لي انتريبتور سون فيرمي، عندك هاد الانتريبتور هذا فيرمي وهاد الانتريبتور هذا فيرمي. ار ايكال 21 كيلو اوم. نعطيك لي شوا، ار ايكيفالون واش تساوي 21 او لا 10 او لا 7 كيلو اوم. الا كان هذه منطقيا عندنا هذا، الا تسد لينا هذا يولي هنا سلك، يولي سلك اون باريل مع هاد الريزيستونس، هاد الريزيستونس مشات تحرقات، وهنايا سلك هاد الريزيستونس مشات تحرقات، غيبقاو لي هاد الريزيستونس هادي مع هاد الريزيستونس هادي مع هاد الريزيستونس هادي. دونك يولي عندك هاد السلك هذا من هنايا وهذا من هنايا ياك. دونك شنو تولي هادي، هاد ار باراليل ار باراليل ار، فهمنا؟ يولي عندك 3 ريزيستونس اون باراليل. شنو غدير؟ غنحسب هنا ار ايكيفالون ايكال 21 هذا 21 بلس 21، هذه الار الاولى ار باراليل ار باراليل 21 لحقات هاد الريزيستونس حتى 21. دونك شنو غتساوي؟ ار ايكيفالون ايكال 7 كيلو اوم. اوكي، السؤال لا بون شوا قال 7 كيلو اوم. Question 2, la valeur de courant I. Et sachant que E égale 20 volts, R égale 1 kilo ohm. نجبدو لو كورون. وين هاد الكورون هذا؟ عندنا لا فورس ياك، عندنا لا طونسيون وعندنا لا ريزيستونس. دونك نجبدو الكورون. لوا دوم شنو كيقول؟ U égale R fois I. دونك نجبد I égale E sur R. شحال كتساوي لينا؟ هي كتساوي 20 على 1. 20 على 1 إيكال 20 أمبير. دونك الكيستيون هي لا فالور هي 20 أمبير. دابا بلا ما نطولو الفيديو غادي نحبسو الفيديو هنايا وغادي نكملو في الفيديو الثالث. السلام عليكم.